السلام عليكم ومرحبا بكم معنا دائما في الفورماسيون دو لا فيسكاليتي دو لونتربريز ماروكين. دونك هذا هو الدرس الاخير في الفيسكاليتي. دونك حتى الان باقينا مازال ما خدمناش على ثلاثه ديال لي روفوني امبوزابل. عندنا الروفوني اغريكول، الروفوني فونسيي et le revenu du capitaux mobilier. Donc à côté des revenus salariaux et le revenu professionnel, il existe trois autres catégories de revenus. Il s'agit des مي قبل ما نشوفوهم حنا اولا كنا كنعرفوا بان لي ريفوني سالاريو ولا لي ريفوني بروفيسيونيل هو اللي كيمثلوا اكبر بار في ليير، يعني لي ريفوني اغريكول ولا لي ريفوني فونسيير ولا لي ريفوني دو كابيتال موبيليي، دونك ما كيمثلوش واحد لابار اللي هي كبيره مقارنه مع لي ريفوني سالاريو ولا لي ريفوني بروفيسيونيل. دونك قبل ما نشوفوا دوك لي 3 ريفوني غادي نشوفوا اولا بلا بروسيدور اللي كنا دائما كنتبعوا باش نحسبوا ليير نيت. دونك سيبوزون فاش عندي الريفوني بغيت جلوبال امبوزابل، يعني ممكن ندخل فيه واحد جوج ثلاثه اولا بخمسه بهم. دونك قبل ما تنحصل على الريفوني نيت جلوبال امبوزابل خصني اولا ندير ان سيغتان نومبر دو ديديكسيون بحال لي دون بحال لي زانتيغي. دونك وهنا شفناه في التفصيل في الحصه الاولى من لا بارتي ديال ليير. دونك وعندنا قبل ما نحصلوا على ليير بروت خصنا نطبقوا واحد لو باغيم. دونك لو باغيم نورمالمون لي طون اللي عندنا صفر 10% 20% 30 34 حتى 38% اللي كنطبقوا دونك اون فونكسيون ديال لي ترونش دو ريفوني. دونك وقبل ما نحصل على ليير نيت اولا خصني ندير ان سيغتان نومبر دو ديديكسيون qui ont un caractère économique et social بحال لي شارج de famille ou bien les crédits d'impôt. دونك غير فقط تذكير لا بروسيدور لانه هاد لي ريفوني كاملين كتطبق عليهم هاد لا بروسيدور وفقط عندهم خاصيات خاصه بكل تيب ديال لي ريفوني. دونك عندنا الريفوني اغريكول، عندي الريفوني بروفي فونسيي وعندي الريفوني بروفي دو كابيتال موبيليي. دونك غادي نبداو اولا بلي ريفوني اغريكول. دونك ملي تنقول ريفوني اغريكول دونك نورمالمون خص يكون متعلق بالفلاحه. حنا كنعرفوا عندنا دونك هنا il s'agit des bénéfices réalisés dans le cadre des exploitations agricoles et de toute autre activité de nature agricole non soumise à la taxe professionnelle. دونك حنا كنعرفوا بانه l'activité اللي متعلقه بالاكتيفيتي كوميرسيال اندستريال ارتيزانال ولا ارماتور على بيش ولا لي بروفيسيون ليبرال او لا لي بريستاسيون سيرفيس هادو كيطبق عليهم لا تاكس بروفيسيونيل. الوغ ليكسبلوطاسيون اغريكول ما كتطبقش عليها لانه كيخضع هو كيعتبر ان ريفوني اغريكول. دونك باش ندرج انا واحد الريفوني بانه اغريكول خصو يكون متعلق بالفلاحه. دونك لا ديتيرميناسيون دو ريفوني امبوزابل سو في ملي تنقول ريفوني امبوزابل سي دير الريفوني اللي غنطبق عليه البريم se fait de la même manière que dans le cadre du revenu professionnel. حنا كنعرفوا في le cadre ديال le revenu professionnel كناخذوا les produits imposables moins les charges fiscalement déductibles. فقط تذكير ملي تنقول charge fiscalement déductible هو فاش كنطبقوا عليهم هاد الطابلو كتعرفوا بانه واحد لا شارج ما كتكونش رغم بحال مثلا كادو نون بوبليسيتير بحال لي كادو بوبليسيتير دون لا فالور يونيتير supérieure à 100 dirhams رغم انها il est considéré comme étant une charge pour l'entreprise mais sur le plan fiscal ما كتعتبرش une charge. donc داك لو طابلو دائما راه مهم. donc c'est-à-dire par l'excédent du produit de l'activité agricole, donc les produits جايين من l'activité agricole moins les charges engagées par les besoins pour les besoins de cette activité. Normalement, pour une charge soit déductible sur le plan fiscal, il doit être engagé dans les besoins de l'activité de l'entreprise. يعني لما كانش متعلقة بالexploitation ما يمكنش تحيد. Donc corrigé par des déductions et réintégrations qui découlent de l'application des dispositions fiscales. C'est-à-dire في الطابلو اللي شفنا هو هذا فقط ما بيجي نتوقف عنده هنايا لانه راه ديجا شرحته بليزيور فوا. دونك غادي نكملو دائما في الدرس. دونك à compte du 1er janvier 2014 les grandes sociétés agricoles réalisant un chiffre d'affaires supérieur ou égal à 5 millions de dirhams seront désormais imposées selon une démarche progressive. دونك هنايا ابتداء من 1 جانفي بالنسبه للشركات اللي كيحققوا اكثر من 5 مليون درهم غادي يوليو كيخضعوا بشكل اجباري ليير ولا لياس ليير باردون selon une démarche progressive. اشنو هي لا ديمارش بروغريسيف؟ عندنا دو تيب دو ديمارش. عندنا لا ديمارش بروغريسيف هو بحال الشكل ديال ليير كل ما كنطلع لا ترونش كيطبق عليها واحد لوطو بحال مثلا ما بين 0 و 30 الف درهم كنطبقوا 0%، ما بين 30 الف درهم و 1
و50,000 درهم غادي نطبق 10%، ما بين 50,000 وواحد و60,000 درهم غنطبق 20%، وأنا هكذا. دونك هذا كتسمى اون ديمارش بروغريسيف. دونك لو باغيم دامبو كيطلع اون فونكسيون ديال لا ترونش دي ريفونو. الوغ كو بالنسبة للياس كتسمى اون ديمارش بروبورسيونيل، لأنه اون فوا كنديباسي 30,000 درهم 300,000 درهم يعني 30 مليون سنتيم كناخد 30%. إلا كنتقل كندير 10%. دونك هنا لو شيفر دوك لي بينيفيس نورمال انه كيطلع قد ما بيطلع كتبقى دائما 30% فاش كنديباسي داك لو سيول ديال 300,000 درهم. دونك دونك هاد لا ديمارش متى غتبدا؟ دونك دي 1er janvier 2014 au 31 décembre 2015، يعني فهاد لا بيريود pour les sociétés réalisant un chiffre d'affaires supérieur ou égal à 35 millions de dirhams. une fois غادي يفوت هاد يكون اكبر او يساوي هاد لو مونطون ديال 35 مليون درهم غادي نطبقوا عليه هاد لا ديمارش بروغريسيف. Donc du 1er janvier 2016 au 31 décembre 2007 pour les sociétés réalisant un chiffre d'affaires égal ou supérieur à 20 millions de dirhams. بالنسبة من 1 2018 حتى 31 2019 بالنسبة للشركات اللي كيحققوا واحد لو شيفر دافير ديال أكبر يساوي ديال 10 مليون درهم بمجرد du 1er janvier 2020 pour toutes les sociétés agricoles réalisant un chiffre d'affaires supérieur ou égal à 5 millions de dirhams. يعني في 2020 فاش غادي نطبقوا نطبقوها بشكل اجباري، نطبقوا هاد لا بروسيدور، يعني بمجرد انه يفوت 5 مليون درهم غادي نطبقوها عليه دونك في 2020. هادشي الا ما تبدلش القانون من هنا لقدام. دونك حنايا باقيين في 2016. دونك اونفان les petites sociétés agricoles réalisant un chiffre d'affaires annuel inférieur à 5 millions de dirhams bénéficient d'une exonération permanente. يعني بالنسبة للشركات اللي كيحققوا قل من 5 مليون درهم دونك كيبقاو دائما معفيين من الضرائب. دونك إلا كتشوف معايا بالنسبة لي ريفونو اغريكول راه سامبل ا روتونيغ. دونك غننتقل الآن للدوزيام هما لي ريفونو بروفي فونسي. ملي كنسمع ريفونو بروفي، ريفونو هو واحد المصدر دائما تنربح منه، الوغ البروفي كنربح منه واحد المرة، شرت واحد الحاجة وبعتها دونك هذا كيتسمى بروفي. الريفونو الوغ بحال نقولو ريفونو سالاريو دائما تنربحو منهم، كيكون بشكل دائم ولا مستمر. نبداو بلي ريفونو فونسي، يعني المصادر العقارية ولا الإيرادات العقارية. Donc il s'agit des revenus provenant de la location à l'état nu des immeubles bâtis et non bâtis et des constructions de toutes revenus fonciers urbains. يعني بالنسبة هذا هو داك الدخل ديال الكراء ديال واحد العقار اللي هو تيكون خاوي، مثلا بحال ابارتمون خاوي ما مفرشاش، ولا واحد البنايه ما مفرشاش وكاينه في المجال الحضري يعني في المدينه. ainsi que des revenus provenant de la location des propriétés agricoles، يعني ديال الملكيات الفلاحيه y compris des constructions et le matériel y affecté. يعني في هذا العقار الفلاحي غالبا تيكون فيه واحد الدار ولا كيكون فيه واحد الهونغار كيكون فيه ماتيريال، دونك هادو كيكون سونط افيكتي يعني مرتبطين بهذا العقار، كيتسموا لي ريفونو دو فونسي دو لوكاسيون. هادو كاملين يعني الربح اللي كان يعني داك الريفونو اللي كنربحوه عن طريق الكراء ديال واحد البروبريتي يعني واحد العقار. Donc les règles de détermination du revenu net imposable dans cette catégorie varient selon la source du revenu de location. Donc هنايا باش نحدد داك الريفونو نيت امبوزابل اللي غنطبق عليه البريم هو كيختلف حسب المصدر ديالو ديال لا لوكاسيون. عندي جوج، عندي لو ريفونو فونسي اوربان، يعني داك الربح اللي كان العقاري اللي كيكون في داك الدخل العقاري اللي كيكون في المجال الحضري، نورمالمون النظير ديالو هو اللي كيكون في المجال القروي، دوك لي ريفونو فونسي ريغو. دونك لي ريفونو فونسي اوربان est déterminé en ajoutant au montant brut des loyers des dépenses, les dépenses incombant normalement au propriétaire et qui sont supportées par le locataire. يعني كنهزو القيمة ديال الكراء ديال المدة ديال سنة كلها، كنزيد ليه لي ديبونس نورمالمون اللي كيخلص لو بروبريتير مي هما على الشارج ديال لو لوكاتير داك اللي كرا، اي اون روترونشون كنقصو منهم لي ديبونس سيبورتي بار لو بروبريتير بور لو كونت دو لوكاتير، يعني كنقصو منهم دي شارج اللي هما خلصهم مول الدار. دونك في لا فورمول تكون بحال هكذا، غادي ناخد ريفوني فونسي
urbain غادي ناخذ المونطون بروت ديال الواي يعني ناخذ الكرا مثلا قريب 2000 درهم ضربها في 12 يعني 12 شهر زيد لهم لي ديبونس اللي هما سيبورتي بار لو لوكاتير الا كاينين ناقص لي ديبونس تاع لي سيبورتي بار لو بروبريتير اصلا الا كاين الا ما كاينش غناخذ غير فقط لو لوي. Donc le revenu net imposable est obtenu en appliquant un abattement forfaitaire de 40% sur le revenu brut foncier. Donc هنايا بنحسبوا الريفوني امبوزابل. دونك هنا الريفوني امبوزابل كيستافد من واحد الحسم واحد لاباتمون جوزافي فورفيتير ديال 40%. دونك بحال قال لك داك هز داك المونطون اللي عندك نتايا بحال قريب 2000 درهم ضربها في 12 شهر ونقص منها 40%. يعني اللي غادي نخلص عليه انا الضريبه هو هذا حسب لا فورميل لو ريفوني فونسيير بروت فوا 60%. لان الريفوني فونسيير اوربان بروت موان نفسه في 40% الحسم اللي عندي. دونك الا درت العلاقه الرياضيه واحد ناقص 40% غتعطيني 60%. دونك الريفوني فونسيير اوربان بروت فوا 60%. دونك حتى لهنايا بالنسبه لي ريفوني فونسي عندنا دو عندنا الريفوني فونسي اوربان هذه هي لا فورميل ديالو باش نحسبوها. دونك يبقى لنا الريفوني فونسي رورال. دونك هنايا راه هو سامبل غادي ناخذ الريفوني فونسي رورال ايغال او مونطون دي لويي دي بروبريتي اغريكول. هنا ما كاينش الحسم. دونك غادي نشوف شحال باش كريت الارض الفلاحيه. دونك المونطون كاملو هو اللي كيكون امبوزابل ليها كامل هو اللي غادي نطبق عليه ديك الساعه داك البريم. دونك remarque lorsque la location est meublée, supposons l'activité considérée comme ayant un caractère commercial et donc imposable dans la catégorie des revenus professionnels. ملي كتاخد واحد العقار كيكون كتكريه دونك ملي كتاخد واحد العقار بحال ابارتمون كتفرشها دونك هنا كتدخل انت بحال كدير واحد الاكتيفيتي كوميرسيال. دونك بالتالي ما كتكونش خاضع انت لهنايا كيكونش هذا كيتسمى ريفوني فونسي مي ولا كيتسمى ان ريفوني بروفيسيونيل. دونك lorsque la location est perçue dans le cadre d'une activité professionnelle, les revenus fonciers perçus sont alors considérés comme des produits accessoires dans cette activité. يعني هنايا كيولي كيدخل كيولي بحال برودوي اكسيسوار. وباش تعرف على البرودوي اكسيسوار ممكن ترجع لو بلان كونطابل تمشي ل 61 وباش تشوف الكود ديالو كومبلي. دونك فاش كناخذ واحد لابارتمون ولا واحد العقار كيما كيكون نو يعني خاوي هنا كيولي ريفوني فونسي. فاش كنفرشو كنزيد عليه تحسينات اخرين دونك انا كيولي كندخل في واحد كيكون عنده واحد لو كاركتير كوميرسيال وما كيوليش باقي كيخضع لي ريفوني فونسي مي كيولي خاضع لا تاكس بروفيسيونيل. دابا نمشيو لي بروفي فونسي. دونك لي بروفي فونسي هو عن واحد الربح ناتج عن واحد البيع. دونك ضروري يكون البيع. دونك le profit est imposable et égal à la différence entre le prix de cession diminué des frais de cession. Donc كناخذ le prix باش بعت ناقص دوك les frais ديال la cession اما la commission ولا اي حاجه d'une part et le prix d'acquisition augmenté des frais d'acquisition. يعني فاش كنشري تنزيد عاوتاني دوك les frais d'autres frais d'acquisition بحال la commission également. دونك بحال السمسره العقاريه كتخلص على 3%. دونك اللي باع كيخلص 3% واللي شرا كيخلص 3%. هادشي في لي زاجونس ايموبيليير الوغ في العادي غالبا كيكون في النوار. Donc des dépenses d'investissement réalisées donc ainsi que les intérêts payés par le cédant. Le cédant هو البائع. Donc les intérêts اللي خلص هو en rémunérant des prêts octroyés par la réalisation des opérations d'acquisition et d'investissement d'autre part. Normalement supposons انا شريت واحد الدار وخديت واحد القرض باش نكمل دونك هنا دوك لي زانتيري تاهما خصهم يدخلوا كوم دي فري d'acquisition. Les frais d'acquisition sont évalués forfaitairement à 15%. هنايا كتقيمهم الدولة ب 15% du prix d'acquisition يعني 15% ديال الثمن باش شريتي. Le prix d'acquisition est réévalué en multipliant ce prix par le coefficient de réévaluation correspondant à l'année d'acquisition fixée par l'arrêté du ministre des Finances. Donc هاد كناخدو داك le prix d'acquisition donc كنقولوا il est réévalué يعني كتعاد التقييم ديالو كنهزو لو بري مضروب في واحد المعامل دو ريفالياسيون اللي كيتعطى من وزارة المالية كل سنة. دونك لو بروفي نيت امبوزابل هنايا داك لو بروفي اللي غادي نحسب عليه انا الضريبة غادي ناخد لو بري دو سيسيون يعني لو بري باش بعت
نقص منه لو بري باش شريت. نورمالمون لو بري باش بعت غادي نحيد منه دوك لي فري، لو بري باش شريت غادي نزيد لي فري. حيت هنايا داك الاخر العزيز مبقاش ربح، راه نقصتي حيت خلصت واحد لا كوميسيون. على هنايا راه زدت قيمة التكلفة ولا زادت عليا انايا. دونك لو تو دو لامبون دي بروفي فونسي est fixé à 20% libératoire de l'IA. نورمالمون راه ماشي 20% مي 30%، مي انا شفت لو كور اللي عندكم فيه 20%، دونك حنا بقينا على 20% باش ما يكونش شي كونفيزيون. مي الا كان بالنسبه الا كانت في لو كور 30% خدم على 30%. دونك لو طول غادي نطبق، غادي ناخذ لو بروفي نيت امبوزابل هذا الربح غادي نضربو في 20%. Donc toutefois le montant de l'impôt ne peut être inférieur à 3% du prix de cession. مي ما خصوش يكون قل من 3% ديال الثمن تاع البيع. يعني غادي ناخذ لو بروفي نيت امبوزابل، هذا لو بروفي امبوزابل فوا 20%، غادي يعطينا واحد لو مونطون. لا كوتيزاسيون مينيمال يعني غادي ناخذ لو بري دو سيسيون الثمن باش بعت من بعد ما نقصت منه دوك لي فري ديال لا سيسيون فوا 3%. الا كان اكبر واحد فيهم هو اللي غادي نخلص. دونك هذا ما يتعلق بلي بروفي فونسي. دونك شفنا بالنسبه لي ريفوني فونسي عندنا لي ريفوني فونسي اوربان، وعندنا لي ريفوني فونسي رورال ريرو باردون، وعندنا لي بروفي فونسي كوم دوزيام كاتيجوري بالنسبه لي ريفوني لي بروفي فونسي. دونك هادي لا فورمي اللي كتبعوا باش تحسبوا عليهم. يعني الا بعتي واحد العقار هادي لا فورمي اللي غادي تتبع. دونك maintenant غنمشيو نشوفوا التروازيام تيب، يعني لو ريفوني بروفي دي كابيتال موبيلي، يعني الارباح الربويه بحال لي زاكسيون ولا لي زوبليغاسيون. حيت نورمالمون لي زاكسيون فاش كنستثمر انا في واحد اونتربريز يعني ما كيتسماش ربح ربوي، لانك انت مستثمر كتحمل الخساره والربح. الوغ كاين هنا فاش لي زانتيري هو فاش كنحط انا فلوسي كنبلوكيهم في واحد الكونط، دونك هنا راه باين هذا كيتسمى دونك ربح ربوي. دونك ريفوني دي كابيتال موبيلي، هنا نشوفوا لي ريفوني l'IR sur le revenu des capitaux mobiliers est prélevé par retenue à la source. Normalement هاد لي ريفوني دي كابيتال موبيلي كنخلصوا الضريبه ديالهم، ماشي حنا اللي كنمشي كنخلصها ولا كنحسبها. نورمالمون كتسمى ان روتوني على السورس. قبل ما تنتوصل بداك الربح دوك الناس دوك لانتيغميدير هو حيد لاك لامبو. دونك لهذا حنايا اش كنا كنديرو، كناخدو حنا المونطون بروت كاملو كنحسبوه في الاول وحتى الاخير كنحيدوه، كيتسمى كريدي دامبو. Donc on distingue deux catégories de revenus des capitaux mobiliers. عندنا جوج ديال الانواع، à savoir عندنا les produits et les actions aux parts sociales et revenus assimilés بحال لي ديفيدوند، الاسهم ولا واحد لابار سوسيال انت مشترك في واحد الشركه اخرى. il s'agit des dividendes اللي تسموا هما les dividendes et autres produits de participation à caractère variable. Ces revenus se portent une retenue à la source au taux de 15%. donc فاش كتكون عندك عندي باش تذكرها مزيان، فاش كيكون عندك لي ديفيدوند لا روتوني على السورس اللي كتخلص هي 15% بالنسبه لي ديفيدوند. دونك وعندنا لي برودوي دو بلاسمون ا ريفوني فيكس. هنا لي برودوي دو بلاسمون ا ريفوني فيكس هما لي زوبليغاسيون. فقط الاشاره اشنو هو الفرق ما بين لاكسيون و لوبليغاسيون. لاكسيون هو واحد السهم كنشري كيتقبل الخساره والربح، الوغ كو لوبليغاسيون هو واحد السند كناخذو في واحد اونتربريز مثلا ب 100 درهم، مي انايا خصني نربح عليه واحد 11% ولا 10% اجباريه. دونك هذا كيتسمى ريفوني فيكس ما كيقبلش هو الخساره. دونك هنايا بحال عندنا لي بون دو تريزور، عندنا اوتر بلاسمون ا ريفوني فيكس، يعني ملي كنفيكسي الفلوس في لا بنك مثلا باش نربح عليهم الفلوس. دونك سي ريفوني سيبيس ان روتوني على السورس او تيتر دو ليا. دونك بالنسبه لي ديفيدوند عندهم 15%، ولا ديفيدوند كيكونوا هما غير لي زاكسيون لي بار سوسيال في الشركات الاخرين. الوغ بالنسبه لي زوبليغاسيون ولا لي بون دو تريزور شوف لي روتوني على السورس 30%. lorsque le bénéficiaire ne décline pas son identité fiscale. وعنده 20% lorsque le bénéficiaire décline son identité fiscale. donc فاش كتكون عنده identité fiscale donc يكون عنده 20%. alors في le cas contraire donc il ne décline pas son identité fiscale donc انا كيخلص 30% اللي كتعطاه في الروتوني على السورس. دابا غنطلقوا دابا شفنا حنا لي ريفوني على هنا لي ريفوني شفناهم. علاش دابا انا ما كنبيعش، انا عندي لي زاكسيون عندي زوبليغاسيون دائما كنربح عليهم. الوغ في لي بروفي هنا غنربح عليهم مره واحده. دونك غادي عندي واحد لاكسيون ولا عندي واحد الحاجه غادي نبيعها. دونك لو بروفي نيت دو سيسيون est constitué par la différence entre le prix de cession diminué des frais de cession d'une part et le prix d'acquisition augmenté des frais d'acquisition. يعني غناخذ الثمن باش شريت نقص منه
دوك لي فخي ديال لي سيسيون بحال لا كوميسيون نقص هادشي كامل اونتر بارونتيز ناقص لي فخي ديال الثمن البشري. دونك لي فخي دو سيسيون اي داكيزاسيون سون جينيرالمون لي فخي دو كوميسيون، لانه قبل ما تشري واحد الحاجه كتخلص ديك السمساره ديالها نورمالمون خصك تزيدها، وقبل ما تبيع كتخلص السمساره، دونك داك الربح راه خسرتي منه اصلا واحد السمساره، دونك لا كوميسيون. دونك لو بروفي نيت امبوزابل غناخد لو بروفي لو بري دو سيسيون موان بري داكيزيسيون. دونك هنا نشوف لو تو دامبو ليبيراتوار دو ليير سور لي بينيفيس دو سيسيون دي كابيتال موبيلي اي فيكسي كوم سويت. عنده 15% pour les profits nets résultant des sessions d'actions cotées en bourse. فاش كيكون هاد لاكسيون كوتي اون بورس في لا بورس في البورصه كتكون لا روتين على سورس 15%. الوغ مي لورسكي ني با كوتي على بورس هنا كيخلص 20%. دونك انا كنشوف عندي هاد لي بروفي، يعني فاش انا عندي يعني في لا فونت ديال هاد لي زاكسيون علاش كنشوف واش لاكسيون اللي كوتي اون بورس عندي لا روتين على سورس 15%. Pour les profits résultant des sessions d'obligations et autres titres de créance ainsi que les actions non cotées en bourse. يعني بالنسبة les obligations ou les titres de créance ou les actions qui ne sont pas cotées en bourse كنخلص عليهم 20%. دونك هنا غير باش تكون على بال. دونك هادو هما لي بروفي. دونك الآن نمشيو نشوفو باردون. دونك غتاخد لو بروفي نيت امبوزابل فوا لو طون اللي عندك. دونك لو بروفي نيت امبوزابل، هاد لو بروفي نيت اللي عندك هنايا غادي تضربو في لو طون، الثمن باش بعتي ناقص الثمن باش شريتي، غادي يعطيك لو بروفي نيت امبوزابل فوا هاد لو طون. وباش قبل ما تطبق 15% ولا 20% اش غادي ندير؟ غادي نشوف لاكسيون واش إلي كوتي اون بورس، واش لوبليغاسيون، واش نوتخ تيتر، واش إني با كوتي اون بورس، وغنطبق على 20%. دونك سي سامبل. دونك حتى لهنا كتشوف غير انا ما كاينش شي حاجه في هاد الكالكول، فقط التطبيق ديال القانون لا اقل ولا اكثر، يعني غير تحفظ. دونك هنايا نمشيو نشوف واحد ليكزيرسيس. دونك الا شفتنا لونت كل وحده بوحده باش تكون سهل علينا باش نقراو. دونك باش ما نكبروش لا طاي ديال الفيديو، دونك ممكن دير بوز الفيديو قرا التمرين مزيان وهكذا تقدر تتبع معايا. دونك انا غادي نفترض انك قريت التمرين و غادي نبدا تصحيح. دونك سوليسيون. دونك هنا كلاسي لي ريفوني دو مسيو الفا. دونك باش نكلاسي لي ريفوني دو مسيو الفا شوف بعدا لي ريفوني اللي عندي. دونك لي ريفوني اللي عندي انايا غادي نبداو بهنايا. دونك مسيو الفا بوسيد لي بيان سويفونت، il est propriétaire d'un immeuble، عنده عمارة، une résidence وعنده جوج تيران اغريكول. دونك باش نشوف لي ريفوني نشوف اش دار بهم هو الاول. قراو لا كونسين الاولى. L'immeuble est composé de 2 appartements donnés aux locations. On a donc aux locations à l'état nu au prix de 3000 dirhams par mois chacun. Donc tous les appartements ont été occupés durant l'année 2015 sauf l'appartement numéro 6 libéré fin d'avril. Donc عندو عمارة في 12 appartements. Donc اش غادي ندير؟ غادي ناخد 12 appartements fois 3000. هذا بالنسبه لشهر واحد نضربها في 12 شهر اللي في العام. مي خصني نقص هاد واحد لابارتمون ما تكراتش تلقات في افريل، دوك 8 شهور اللي عندها. دونك اولا نحدد هذا كيتسمى ريفوني فونسي اوربان لانه كاين في سميتو في المجال الحضري. ناخد لا دوزيام كونسين. عندي لا ريزيدونس موبلي. اتونسيون هنايا ملي تنقول ريزيدونس موبلي دونك هنايا كونلي كندخل واحد لو كاركتير كوميرسيال. دونك لا تاكس بروفيسيونيل. دونك بوغ ان مونطون، هذا هو المونطون باش كراها مده ديال 5 شهور لي شارج اللي خلص عليهم هادو. دونك هذا اش كيتسمى بروفي ريفوني بروفيسيونيل. لاندي عنده هنايا لاندي دو تيران اغريكول اي دوني اون لوكاسيون. دونك لوايي دو تيران هنا كرا التيران دونك كيتسمى ريفوني فونسي رورال بلوس هنايا الا شفتي معايا اي لوتر اكسبلواتي بور سون بروبر كونت اي انغاجي اي كي انغاجي ان ريفوني جلوبال. دونك هنايا مازال ما تنشوفش لي مونطون اللي انغاجا ولا لي شارج. Mais le type l'exploitation du terrain, donc c'est un revenu agricole. Ce dernier terrain a été cédé, donc on a qui libère le terrain en fin d'année pour 400 000. Prix d'acquisition s'élève, donc les informations pour les informations de libère. Donc c'est une session, donc est-ce que tu m'as profit foncier.
Donc, en outre, Monsieur Alpha dispose d'un compte bloqué, compte bloqué, pardon, dans une société anonyme non cotée en bourse. Fais attention là, chauffe, non coté en bourse, compte bloqué. Donc, il lui apporte 7650 de dividendes net. Il décline son identité fiscale. Là, je فاش ما كيديكلينيش l'identité fiscale. فاش كتكون ديكلين كيكون عنده 20%، وفاش ما كيكونش مديكليني كيكون عنده 30%. alors فاش كيكون كوتي اون بورس كيكون عنده 15%، فاش ما كيكونش كوتي اون بورس كتكون عنده 20%. دونك هذا كيتسمى revenu du capital mobilier. alors عنده هنايا 300، عنده واحد لا ديفيدوند également هنايا، واحد لا ديفيدوند ديال سميتو ديال 7650. donc il a شفتي معايا. donc une partie donc côté la bourse il lui apporte 7650 de dividendes. donc هذوك يتسموا لي ديفيدوند. وعندنا هنايا واحد البيع. donc دار سي titres ont été acquis en 2013 au prix unitaire de 120 dirhams. Monsieur Alpha décide de céder, donc de céder son titre. donc فاش كيبيع titre اش كيتسمى cession des titres. donc c'est un revenu du capital mobilier. donc غادي نحاول نشوفو ندرسو واحد بواحد. donc غادي نبداو ب l'immeuble est composé de 2 appartements. donc عندي 12 شهر نضربها في 3000 درهم نضربها في 12 شهر. 12 ابارتمون نضربها في 3000 درهم نضربها في 12 شهر ونقص منها 8 شهور اللي بقاو. دونك هذه هي لا فورميل. ندير ابارتمون نضربها في 12 ابارتمون نضربها في 12 شهر، غنقص منها واحد لابارتمون اللي كانت خاويه مده 8 شهور. وحنا كنعرفوا باننا كنخلصوا بالنسبه لي ريفوني فونسيو كنخلصوا غير 60% لان عندنا واحد الحسم ديال 40%. دونك لو مونطون هو 244800. غنمشيو لي بروفي فونسي لي revenus بروفيسيونيل. عنده هنا 85500 درهم اللي خلص مده ديال 5 شهور، وعنده لي شارج ديال 2500. دونك غادي ندير هاد لي بروفي موان لي revenus موان لي شارج. دونك حيت كاريا هو بالشهر. دونك عندي 8500 درهم باغ موا مده ديال 5 شهور نقص منها 2500 وتعطيني 30000. غنمشيو للوايي ديال لو تيران. دونك هو كاري التيران ب 60000 درهم. وحنا اش قلنا بالنسبه لي revenus فونسي ريغو كناخدو المونطون كاملو ما كيستافدش هو من ديك 60% اللي كاينه في المجال الحضري. دونك غناخد 60000 درهم كلها. بالنسبه لي ريفوني اغريكول، لي ريفوني اغريكول هنا عنده 65000 درهم. وبالنسبه لي الشارج اللي خلص 35000 درهم. دونك هنا باينين اصلا هما راه اكزونوري ما وصلناش 5 مليون درهم. دابا نمشيو لي بروفي فونسي. هنا راه باع ان تيران. دونك عنده 40000 درهم باش باع. لو بري داكيزيسيون 250000 درهم و بلس لي فري داكيزيسيون 40000 درهم. لي بري سيسيون هو 10000 درهم. دونك ندير لا فورميل هكذا 40000 درهم موال لي فري سيسيون 250000 درهم بلس لي فري داكيزيسيون وغيعطيونا هذا المونطون ديال 100000 درهم. لي زانتيري بونكير نورمالمون زانتيري بونكير قبل ما يحصل عليهم راه كاين واحد لا غوتوني على السورس. دونك هنايا عنده 6200. هنايا باردون راه هنايا فاش كتبت ليكزيرسيس عندي ان فوت. دونك في 7650 s'il vous plaît vous mettez 6200. ديرو هنا 16200 بالنسبه لهاد المونطون هذا ماشي في هذا بحال انا كنت كنكون ليكزيرسيس كنطابيه. دونك هنايا غلط ندير 16200 في هاد البلاصه هادي. دونك انا علاش قسمت على 80%؟ ملي كنقسمو على 80% حيت هنايا شوف عندي قلنا واحد لاكونت نون كوتي على بورس. ملي ما كتكونش كوتي على بورس شحال كنخلص؟ كنحيدو 20%. فاش كتكون كوتي على بورس كنخلصو غير 15%. دونك بالنسبه لهاد لي ريفوني دونك عنده هنا 20% اللي تحيدات. وباش نعرف انا داك لو مونطون بروت، باش تعرف لو مونطون بروت دير مثلا خد 100 خد 100 20% تاع 100 هي 20. دونك الا هزيتي 80 وقسمتيها على 80% غادي تعطيك 100. دونك تعطيك داك لو مونطون بروت. دونك انا اش بغيت نعرف عطاوني انا توصل ب 16200. نورمالمون 16200 اللي كاين في ليكزارسيس مقسومه على 80%. حنايا باش كندخلوها في نورمالمون في لي ريفوني كندخلوها بالبروت حيت حتى لا فان ديال اللي غنيت عاد كنحيدوها اللي كانها كتعتبر كريدي دامبو باش ما نخلصش دو فوا.
دونك اش غادي ندير؟ غادي نقسمها على 80% باش تعطيني البروت. ملي كنقسمها على 80 كنعرف البروت، دونك اللي هو 20250. دونك بالنسبه لي ديفيدوند اش قلنا؟ بالنسبه على لي ديفيدوند قلنا دائما لي ديفيدوند كنخلصوا عليهم 15% كوم غوتوني على السورس. دونك لهذا خديت هنايا الا شفتي معايا خديت 7650 قسمتها على 85%. علاش 85؟ لان لا غوتوني على السورس كانت 15% فقط، هي اللي تحيدات. دونك الا قسمتها على 85% تعطيني البروت، يعني تعطيني 100% ديالها هي 9000 درهم. نورمالمون لي ديفيدوند هما راه اكزونوري. دونك اش كيبقى لينا؟ كيبقاو لينا لي سيسيون. شوف اش دار هنايا، خدا 100 تيتر auprès donc monsieur Alpha décide de céder 100 titres au prix de 160 dirhams. دونك هز 100 تيتر من هاد الاصل ديال 300 بغا يبيعهم ب 160. هو شحال باش كنشراهم؟ 120 درهم. ولي كوميسيون داكيزيسيون ولا لا سيسيون سونت 1%، يعني خلص هو في لا كوميسيون باش يبيع 1% وباش يشري كنخلص 1%. دونك غادي نديرو 100 مضروبه في 160 ألف مضروبه في 99%، حيت اصلا تحيد 1%. او لا ممكن دير 100 مضروبه في 160 نقص منها 1%. دونك باش بلا ما نكثروا في لا فورميل غادي ناخذ ديريكتومون 99% ناقص 100 ديال 100 اكسيون 100 تيتر مضروبه في الثمن باش شراهم هي 20%. نورمالمون شحال كنخلص عليهم؟ خلص بالنسبه للاكيزيسيون خلص عليهم 1% لي كوميسيون داكيزيسيون. دونك غادي تعطينا هاد لو مونطون هذا ديال 3960. دونك حنايا في ليكزيرسيس اش درنا l'organisation, donc dans le classement, en plus حسبنا les montants. Donc calculer l'IR dû par monsieur Alpha sachant qu'il est célibataire. يعني ما ملي تنقولوا célibataire ما غاديش نحيدو لي شارج فامي، فقط غادي يبقاو عندنا لي كريدي دامبون اللي هما هادو انتيري بونكير بوحدو اللي غادي يبقى، الوغ كو لي ديفيدوند شنو هما راه اكزونوري اصلا. دونك غادي نرسمو ناخدو باردون واحد لو طابلو. دونك le revenu global imposable غادي نحيدو منو ان سيغتان نومبر دوك ديال لي ديديكسيون، غادي يعطيني الريفوني نيت امبوزابل، غنطبق عليه الباريم، غادي يعطيني الريفوني بروت، غادي نقص منو واحد ديديكسيون غادي يعطيني ليير نيت اللي غادي نخلص. دونك ناخدو لي ريفوني فونسيي. لي ريفوني فونسيي هما 44000 درهم و800 بلس 60000 درهم تاع لي ريفوني اغريكول. هادو ريرو لي ريفوني ريرو هادو لا باردون هادو في اوربان، في لي ريفوني فونسي اوربان بلس لي ريفوني غيرو في المجال القروي، ديك ديال الفلاحه هادوك 60000 درهم باش كرا هي هادي. دونك غادي يعطيونا هاد لو مونطون هذا ديال 304800. غنمشيو دابا لي ريفوني بروفيسيونيل، عندنا 30000 درهم. بالنسبه لي ريفوني اغريكول عندنا سونت اكزونوري دونك ما غاديش نحسبوهم. وبالنسبه لي ريفوني دو كابيتال موبيلي عندنا لي زانتيغي بروت عندنا 20250 خصك تحسب كلها. وعندنا بالنسبه لي ديفيدوند اكزونوري ديك 9000 درهم ما كتحسبش. دونك في لو مونطون كاملو اللي جمعنا الحساب تعطينا 355050. هذا هو لو ريفوني جلوبال امبوزابل. دونك اش خصني ندير؟ خصني نطبق عليه لو باريم. دونك بويسكو هو فايت 180000 دونك غنطبق عليه 38% moins 24400 ديريكتومون. غادي ندير ريفوني جلوبال امبوزابل فوا لوطو موان لو سون لا سوم ا ديدوير. وهنا خصك تحفظ داك لو طابلو اللي كنا شفناه في الكالكول دامبون. دونك غناخد لو مونطون غادي تعطيني 110519. اش كيبقاو لي هنا؟ دونك هنايا حسبت انا غير اللي ياخدي سيغ لو ريفوني فقط على لي ريفوني، بقى لي بروفي باردون لي بروفي مازال ما حسبتهم. لي بروفي على لا سيسيون ديال لو تيران ولي بروفي ديال لي كابيتون موبيلي مازال ما حسبناهم، هما اللي غنحسبو دابا. دونك مي باردون خصني نحيد الكريدي دامبون حيت باش نحسبو على ليير، حيت هنايا باقي غير ليير بروت. دونك بويسكو هاد المسيو الفا الي سيليباتير دونك ما غاديش نحيد لي شارج فامي، مي غنحيد فقط لي كريدي دامبون بوحدهم اللي غيتحيدو. دونك غادي تعطيني 110519 moins 20250 moins fois 20%. حيت حنا في ليكزيرسيس شحال عطاونا 6200
في ليكزارسيس في هاد لابارتي هادي انا غير فقط درت لا فوت. دونك فاش قسمناها حنا على 80% عطاتنا 20250. دونك انا خصني هما دارو في لا غوتوني على سورس 20%، حتى انا خلصتها ميمكنش نعاود نخلصها دو فوا. دونك كنحيدها من هذا المونطون. دونك ليير نيت اللي خصني نخلص هو 6469. هذا هو ليير دو سور لي ريفوني. غادي يبقاو ليا ليير دو سور لي بروفي. لي بروفي دو سيسيون نمشيو لسيسيون تيران. بالنسبه لو بروفي امبوزابل بالنسبه للتيران اللي كنا ربحنا قلنا 400,000 درهم، نقصنا منها 10,000 وخدينا 200 وخدينا 250,000 زدنا 40,000 ملي درنا التوتال عطانا 100,000. غادي نديرو 20% حيت هادشي اللي عندنا حنا في ليكزارسي في الكور 20%، مي نورمالمون في الضرايب ولات 30%. دونك هي 20,000 درهم. بالنسبه لا كوتيزاسيون مينيمال هي غناخد لو بري دو سيسيون. علاش درت هنايا 390,000؟ لان انا غادي ناخد 400,000 غنحيد منها لي فري دو سيسيون ديال 10,000. دونك هاد لي فري دي تعطيني 390,000 فوا 3%. باش نحسب لا كوتيزاسيون مينيمال كتعطيني 11,700. دونك الاكبر هو اللي كالكولي هو اللي ناخد 20,000 اللي غادي ناخد. دونك اللي كالكولي سيبيريور على كوتيزاسيون مينيمال. دونك ليير دو هو 20,000. دونك حتى الان دابا حسبنا ليير دو سير لو ريفوني هو شفناه. دونك دابا حسبنا ليير دو سير لو بروفيت سيسيون على حساب داك لو تيران غيبقاو لينا سيسيون دي تيتر. دونك بالنسبه لي تيتر شحال ربحنا منهم؟ عندنا 3,960. ليير دونك ليير روتوني على السورس هي 20%. علاش؟ لانه il n'est pas coté à la bourse. دونك شحال خصني نخلص؟ خصني نخلص 792,000 باردون 92 درهم. دونك الا جمعنا الحساب ديال التوتال ديال ليير غادي نديرو 106,469 ديالاش ديال ليير دي سور لي ريفوني بلس لي سميتو ليير دي على لي بروفيت سيسيون ديال داك لو تيران اللي كنا بعنا بلس على دوك هاد لي كابيتو هاد لي تيتر اللي كنا بعنا على داك المونطون اللي ربحنا منهم هو خصني نخلص 792 درهم. وإلا جمعنا التوتال خصني نخلص 127,261 درهم. هذا هو المونطون اللي خصني تخلص. دونك تنكونوا الان كملنا الفورماسيون ديال الفيسكاليتي دو لونتربريز. دونك ان شاء الله غادي نتلاقاو في دوطخ فورماسيون بحال الفورماسيون ديال لا كونتابيليتي اناليتيك، كونتابيليتي جينيرال، كونتابيليتي دو سوسيتي، la formation de développement web pour la création des sites web de type CMS, les systèmes de gestion de contenu. Donc j'ai prévu à partager plusieurs formations. Donc inchallah là il y a des formations là inchallah professionnelles واللي inchallah غادي يكونوا مفيدين لكم. Donc afin que donc il a déjà عجبتك الفورماسيون n'oubliez pas de mettre soit les commentaires ou là de cliquer sur j'aime. Donc اصلا هذا كيحفز اولا دو بارطاجي لا فورماسيون افيك دوطخ الا كانت اصلا كتبان لك مفيده. دونك هذا هو. دونك كنتمنى لكم توفقت في الشرح في هذه لا فورماسيون، وان شاء الله موعدنا في دوطخ فورماسيون. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.